حتى قدامي، حتى قدامي. لا سخونة ديال الكوزينه، ماشي انا حمقى نحطها حداك. اجي حطها غير هنا، حطها فين تبرد حدا الريحه، الريحة هنايا دغيا لا ماشي تبرد. حمقى نحطها تما، جي نلقى غير الكادر ديال. لا والله العظيم ما يحط، انا نبقى حاضر والله ما يقيس شي واحد، وحق الله ما يقيس شي واحد. كتحلف بالله؟ وحق الله. ما يقيس. شو غير الريحه، ها غير الريحة ديال خانزه. البنات. خانزه ما مزياناش. قال لك القط ما كيلحقش القديده، كيقول كيقول لها خانزه. صافي اخوتي، من بعد ما جبت الدار وخصت المعينات، ودابا بغيت ندير هاد الكيكه وعاد غندوز نصبن، حيت في العشية ماشي معروضة وكنت علاش بلا ما ندي شي حاجة في يدي، يعني كيكة عادية ماشي شي حاجة. بسم الله. ندير 3 البيضات بحال الصوص الفاني، ندير كاس ديال السنيده، نطرب هاد البيض والسنيده مزيان. غنطرب هاد البيض والسنيده مزيان حتى تذوب لي السكر. ديك الساعة غنزيد كاس ديال الزيت وكاس ديال دانون بحال شوية د الحليب. دابا غنزيد كاس ديال الزيت وانا كنطرب وانا كنخدم. غندير بحال شوية ديال الحليب. غندير بحال كاس ديال الدانون. غنخلط الدانون مزيان، كلشي مزيان، ونبقى نزيد الدانون شوية، طحين شوية بشوية. ها نتوما خوتي بحال هكذا تيطرب كلشي مزيان. دابا بسم الله غنبدا ندير الطحين شوية بشوية، عيني ميزاني على حسب الخليط. ديك الساعات غنزيد 2 خمارات. لا ايمان والشهاوي عاوتاني هاكا كدير لا ايمان. ضروري. مرة. دابا ماشي ليلة، انا قلت لك معروضة، راني معروضة هاد النهار. غادي نخليك تا تحطيها في الفران وغنسرقها لك. علاش باش تجبد لي الفران؟ لا ما نحرقهاش، لا غنتقبها والله راه ما نزقلهاش. مع الشيطان. ها انت غتشوفي. تا ندير شي كيكة عشان ان شاء الله. صافي. غادي نخليك تا تذوقيها وتحطيها. وغنطيح فيها عور تحت داك اللعبة ديال العمى في الظلمة. يا ربي غير طيح. لا تمشي عاوتاني تعين هذه الزق ما. لا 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 لا، الشيطان خليها تتصوب. بعدا هي تطيب ديك الساعات الا بغيتي كولا. الصلاة على النبي. ها انتما قلتو دابا دهنت المول ديالي بالزبده وشيتو بالطحين. ايوا صافي الخليط بحال هكا. وهذا هكا. بسم الله. دابا غندير هاد الحبيبات هادو ديال الشكلاط، غنديرهم هنا. وايمان كتموت على شي حاجة سميتها الشكلاط. واش غير هي تكونوا كيحمقوا الشكلاط ولا غير ايمان؟ والله الا بغيت نعرف. شي كيكة الشكلاط؟ لا. دابا غندير شوية الشكلاط عاوتاني من الفوق باش تجي شوية مشكلطه وتجي حلوة. يا ربي غير طلع. لا غطلع، ولكن غادي نعفط عليها شي اخلا، غادي نغفلها شي غفلة. وما تحشمنيش اسماعيل دابا خوتي. وغندير لها الماكلة ديال الدلاحه، غير صبر. والله حتى انا نوريك داك الساعات. هاي ساهي. لا ماشي ديالنا. الله حتى ندير لها الماكلة ديال الدلاحه. دابا خوتي غنشعل لها الفران وندخلها الفران. خليها تطلع ونجيب شي عصير. نعم سيدي. هي فعال الله. ولا اعوذ برب الفلق. قل اعوذ برب الناس. ملك الناس. اله الناس. صافي خوتي دابا ندخلها الفران ونشعل الفران حتى طيب ونشاركها معكم. كيف ما جات طلعت غنشاركها معكم، ما طلعتش غنشاركها معكم. ها هي شتي دابا ما غتاكلي ما والو، هذيك كتابت للضيوف اللي غنمشي، واخا جات صغيرة ولكن ماشي مشكل. ولكن حتى قدامي، حتى قدامي. لا سخون غندير الكوزينة، ماشي انا حمقى نحطها حداك. نمشي نحطها دابا ندير في الكوزينة حتى تبرد، نديرها في لا شوف ايمان، اجي حطها غير هنا، حطها فين تبرد حدا الريحة هنايا دغيا لا ماشي تبرد. نبقى نحطها تما، جي نلقى غير الكادر ديال. لا والله العظيم ما يحط، انا نبقى حاضر والله ما يقيس شي واحد، وحق الله ما يقيس شي واحد. كتحلف بالله؟ وحق الله ما يقيس حتى واحد، حتى واحد ما يقيسها والله، ما يقيس شي واحد من غيري. لا نحطها حداك صافي والله ما يحداها شي واحد من غيري، اقسم بالله العلي العظيم. لا انا غنحطيها دابا تما ديتها الكوزينة، راه يقدر يدخل شي واحد، انا ما نثيقش في ادم ولا مروه ولا رضا ولا سكينة ولا محمد ولا ادم، ما نعرف، راه يقدر يجي واحد راه في دارو، لا يقدروا يجوا هذوك. هادي غنمشي نحطها في الكوزينة حتى تبرد ونغطيها بالسلوفان ونديرها في قرب نشوف، قرب نشوف، غتضيع لي رصا، نخليها حتى تبرد ان شاء الله. هانتي جات على مزيناتها كما كيقولوا. ها شوف زوينة. راه الا ما صبتيليش المسكوت هذيك اللي صوبتي ديك المرة فوقاش ديال الحامض. واخا دابا نصوبوها ان شاء الله غدا ولا بعد غدا نشاركوها معاهم. والله ما نخرج لك من الدار. لا صافي غدا كنوعدك غير نشري الحامض والله حتى نصوبها. والله حتى نمشي انا دابا حلفت بالله انا نمشي نشري الحامض دابا. راك شتي نهار اللي مشينا تسوقنا والبارح نهار الخميس. راك شتي الحامض كيفاش كان حالته حاله ولكن ما زوينش، غليظ هكا. ماشي مشكل، كندوزو لك والله القسم. هي نشري الحامض والله حتى نصوبها لكم نشاركوها مع المشاهدين. يلاه خوتي ها نتوما الكيكه ديالي كما جات، الصراحة الله جات زوينة ما بيهاش، يعني 3 البيضات حيت البيض غير صغير الصراحة ما عجبتنيش. مارس داكشي علاش كنت كنخصني ندير 4 البيضات. بيني وبينك ما عجبتنيش البيض، كان عندي غير 3 وعكس نمشي للحانوت. لا قبيحة ما مزياناش، شو غير الريحة، ها غير الريحة ديال البنان خانزه ما مزياناش. قال لك القط ما كيلحقش القديده كيقول لها خانزه. هي دابا انت داير بحال مش خانزه ما مزياناش. صافي دابا مرة اخرى نصوبك غدا ولا بعد غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم، والله حتى نصوبها لك على حسابك. صافي راه زوينة الصراحة، دابا زوينة. كنتمنى من الله يقبلوا عليا وصافي. يلاه خوتي هادشي اللي كاين دابا، راني كنصبن مسكينه خايله ولا خايله والله الا يدي هنا هكاك وعيانه. شوف قيله مسكينه البارح في السد كتعوم وداك الشيء. ايوا قيان خارجين مفوجين درنا الصراحة ما كذبش عليكم والله، راه التعب ديال تقريبا شهر ونص ديال التعب والله. الله يسمح لنا بهذا السيد، انا الله يسمح لي بهذا السيد، انا غندخل جهنم على قبل هذا السيد هذه والله العظيم. لا ما تدخلش، انا نسامحك. علاش غتدخل؟ والله العظيم هذا السيد هذه ما سمحتليش، راه ما عندي فين نمشي عند الله تعالى. ماشي مشكل، الله يعطيك الصحة والسلامة. والله اخوتي هي كدير كلشي، كضرب تماره. والبارح خرجنا الصراحة والله الا فوجنا وجينا ونعسنا والله ما فقنا حتى ل 11 عاد فقنا. المهم شبعنا نعسنا مزيان مع الجو مبرد والله الا نعسنا. تا مسكينه راه خايضه راه كتصبن جمعنا ودرت الحوايج كطويهم هي درت الغدا يطيب. ما شاركتش معكم الغدا، درت لك واحد الغدا. وانا من الصباح انا كندير معها الشغل تاعي، انا عاونتها. درتها خفيفة ظريفة. شنو هي؟ ما نقولكش. سلقت لك بطاطا. شي مشكل. لا طوجك تبارك الله. اخوتي كنصبر، عارفه داك الملايات والحوايج ما بغيتش نخليهم، تقدر ربما غدا ما غاديش نكونوا عاوتاني ماشي شغيل الا كتب. دابا نبارطاجيو معكم 200% ما نكونوش ياك هادشي اللي كاين. ايوا هذا ما كان ما خليش عليا الروينه، ودابا غنجمع الدار بالزربه عاوتاني باش نمشيو في العشية نحلوا المحل ديالنا ان شاء الله. راه يدي حلقات بهادي سير المرضية سير. يلا.